وفاة طبيبة امتياز بالقصر العيني بسبب ضغوطات العمل. تعال أقول لك إيه اللي حصل. سلمى حبيش من المحلة الكبرى طبيبة امتياز في القصر العيني توفت بسبب ضغوطات العمل، بسبب إن هي كانت شغالة شفتين ورا بعض بدون أي راحة، وحتى ما كانتش بتاكل وتشرب. اللي حصل هبوط حاد في الدورة الدموية، دخلوها العناية المركزة على طول، ولكن هناك في العناية المركزة كانت توفت. لكن الغريب في الموضوع ان جامعة القاهرة انكرت ده تماما، قالوا ان في ملابسات مختلفة عن سبب الوفاة، وما قالوش ايه الملابسات ديت او ايه سبب الوفاة الحقيقي لو جامعة القاهرة فعلا صادقين. طبعا الأسرة بتاع سلمى حبيش انهارت تماما، لأن أخوها كان توفى من أشهر، وبعد كده سلمى توفت نتيجة ضغوطات العمل، فأسرتها طبعا منهارة تماما. ربنا رب يرحمها ويغفر لها ويجعل مثواها الجنة، ماتت وهي بتؤدي عملها. ادعوا لسلمى في كومنتات.